هاي وينكم؟ هاي هاني في الجنينة قاعد كالعادة، فهمت ولا؟ انا بال garde corps ات نتاعي، فهمت؟ كان تراهم، فهمت؟ حسيلو والله فما واحد قال لي ربيع كسؤال، كان تقول زبي ربيع شبيك تحب الدجاج؟ انا ما نشوف لي مازال ما نجمش نجاوب، بعد الاخر قلت شبيه جاوب وانا لا وكذا. وكان عاود كل اربع بنيات هكاك ساعات مرات نحط لهم j'aime، bon امور نقول الزب ملا قوة في وسط، كيما نقولوا قداش من رجال تدخل واحدة اسم طفله، واحد كل يقدر، فهمت؟ لا غالب مش تعمى ولا زبي بايش يا اخي، زبي شن دخل طنانتي في الكمبيوتر زبي؟ ما هو واحد يكون واقعي زاد يفهم علاش مش طحين ولا زبي ولا، فهمت ولا؟ علاش نحب الدجاج؟ حطنا مسيك الوالد بالسيف من عليه زي حطنا في ال lycée نتاع المرسى ذاك نتاع lycée Caillou في البيات، وغالي برشا، كل 3 ولا 4 شهور، ما نسيت، 300 400 دينار في السبعينيات، عام 74 حتى ال 84، شيء كبير، فهمت؟ تكوش عليهم معناتها اليوم تكوش عليهم 2 ملايين ولا أكثر، فهمت؟ ما نعرفش قداش يخلصوا اليوم باطل، مش تفزعيك حتى غادي. ما قلت لكم كي الابتدائي عديناه في باريس وتبدل وزير الدفاع، نقل جماعته من les attachés militaires، نقل وسب نقعدوا نقلوا احنا حياتنا كاملة وزب، فهمت؟ مش مشكل. بعد 3 ولا 4 سنين في باريس يا اخي باش نقعد نعاود انا بالعربيه، فهمت؟ وين يحطني؟ في lycée technique في نابل، فهمت؟ حطنا غادي مسيكن شهرية متكفيش يا زب. عمل مشروع نتاع دجاج en parallèle مع خدمته كل شيء، قعدت امي لا بيه وخدام، فهمت ولا؟ تقريبا 1000 poules pondeuses، فهمت؟ ويبيع كل عظم كل عطاره وفي من نابل، وامي عمل عندها trois chevaux، تعبي كسنيتقات وتقصد ربي وتبيع كذا. يروح من الخدمة يقوم ديما ال5 يشرب قهوة ويقصد ربي وزارة الدفاع ويرجع، فهمت؟ وكل عامل صندوق هكا يلم كل فليسات كل عظم والدجاج نتاع اللحم زاد، فهمت؟ ما وقتنا ناخذوه من البوليناك الفلالس يكبر، فهمت؟ ويبيع دجاج لحم والعلفة كل concentré غالي. شفته مسكين يحب يوصلنا وكل شيء، اما مش نقول لك انا معناتها ما نركحش في القسم، زايد زايد ما مرض زايد، ما نجمش نقعد ساعة زبي فوق كرسي، ما نسهل نمشيش التواليت ودرا شنو. تقول لي المعلمة برا اخرج على الزبي، معناتها بعينيها نفهمها، فهمت؟ نخرج نعمل لك الدورة جنيه، نعمل سيجار وزبي وعاود نرجع كنت بال cartable نمشي وبعد وليت ورقة برك، وبعد لا ورقة للزبي. تقول لي وين دمشي؟ خلينا كل شيء نحطه في مخي، فهمت؟ والوالد يصرف يصرف يصرف، يقول لك عملت كيما حكيت لكم كل brevet d'études professionnelles، banque و bourse وريق بارد وكاو. هذاك علاش حبيتهم الدجاجات ديما، وانا واحد يرجع يقول الزب برا cadeau، ما هو يحب شوية أنا السواني وكذا، وزبي طلعت لي شوية وكذا. هذاك علاش نحب الدجاج، مش فهمت ولا؟ العظم ولا زبي هنا الموت الموت يا هجة، فهمت؟ وكلهم هنا دايرين بيا، c'est tout. هيا.